السلام عليكم، صحة رمضانكم، نصوموه بالصحة والهنا إن شاء الله. La vidéo تاع اليوم كما راكم تشوفوا راهي تدبيرة أو تحدي أني نستغل أقل ركن في المنزل وتحويله إلى ركن عبادة وقراءة القرآن. كما راكم تشوفوا هذا الركن راهو بين les canapés. احتجت أني نفرش بساط parce que شوية البرد، بعد حطيت السجادة، بعد مصحف مع الحامل تاعو، وهنايا لازم شوية انارة parce que جاي هذا الركن جاي شوية في le coin. et bah احتجت وحده une veilleuse، ومعاه حطيت كزينه الفانوس ومع هذيك العفسة اللي مكتوبة فيها رمضان، وحطيت طقم الصلاة تاعي bien sûr والسبحه و coussin معاه غطاء خفيف نحتاجوه في البرد خاصة في الليل ولا في الصباح. هذا مكان وهذا هو الشكل النهائي تاع الركن، ركن جد متواضع. نتمنى اي شخص يشوف الفيديو يطبق الفكرة، parce que راح تكون عندها اثر كبير علينا في العبادة اكثر، في التقرب الى الله اكثر، في قراءة القرآن اكثر ان شاء الله. وهنا نكون وصلنا لنهاية la vidéo. صحة من بعد الفطور، وما تنساوش الدعاء لإخواننا في فلسطين. سلام.